السلام عليكم خوتي. المهم انا باقي تنقلب على ديك 10 اورو اللي فيها الكود اللي كنقلب عليه. انا مشيت كنسول الناس في الشارع ونخليكم مع ردود الافعال ديالهم. كاين اللي لقيتو كيقلب معايا déjà، كاين اللي لقيتو كيعرفني. المهم احنا غاديين على مولانا، الله يعاونكم. خويا، واش اللي لقى 10 اورو في هذا الوقت واش غادي يردها؟ غيمشي يصرف ياخذ 100 درهم. وانا والله ما لقيت 10 اورو اللي لقيتها، ما نبقاش نقلب واش فيها شي série ولا ما فيهاش شي série. والله العظيم ربي تلقاها. قول لي اخويا، نسولك، غتبان معايا في اليوتيوب في القناة ديالي. يلا الله يعاونك، شكرا. قول لي، سير دوي. قول يا خويا. قول لي، كنقلب على واحد 10 اورو فيها واحد الكود. لا والله ما مشياش؟ ما سمعتي حتى شي واحد تيقلب عليها والو؟ بان لي الدراري يقلبوا على البال، ما بانتش. واش بان لك، نقلب ولا نستسلم؟ غتكون ساعة. غتكون مشاهد. هذا عقاري صراحة. قول لي، قابل تبان معايا في يوتيوب؟ مرحبا خويا. يلا الله يعاونك، شكرا. خويا، كنقلب على 10 اورو فيها واحد الكود هذاك. اخويا، هذيك 10 اورو اخويا صعيب تلقاها اخويا. اللي غيلقاها راه غيصرفها ولا يدبر على راسو فيها، ولكن شنو هو الكود اللي فيها؟ هذا الكود اخويا هو باش غنمشي contrat travail مع واحد الفرقه. ولا قلبت معاك على هاد 10 اورو، عندي شي pourcentage ديالي، شي لعيبة باش ندير يديا معاك، ما نخليكش تقلب راسك. اه، غنعطيك، غندبر عليك ان شاء الله. شي حاجة غتعجبك، ما نقولش لك شحال ولكن غتعجبك ان شاء الله. المهم مزيان، ما تقولش لي بشحال، ولكن باش تبقى الاثارة والتشويق. المهم انا نقلب معاك على هاد 10 اورو، اللي غيبان لي قلاب ولا شي لعيبة راه غنكون الظل ديالك في هاد ال mission هادي. وقول لي، قابل تبان في يوتيوب معايا في la chaîne؟ نبان معاك مشان في يوتيوب، تيك توك، انستغرام، سناب شات، اللي بغيتي، عندناش مشكل، تعاونوا مع بعضياتنا. عندك شي حاجة تزيدها؟ ما عندي ما نزيد، نسدو الميل. السلام عليكم. وعليكم السلام. إيه، السلام عليكم. عليكم السلام. خويا، كنسول على واحد 10 اورو فيها واحد الكود. ما وسعش اخويا. مشياش؟ تقدر تقلب معانا زعما، الا بانت لك تخليها عندك تعيط ليا. نقلب معاك، الا بنتي نعيط لك. غنخلي لك النمرة، اللي لقيتها عيط ليا. مرحبا. صافي، في هذاك واحد الكود مهم. ماشي مشكل. قول لي، قابل تبان معايا في يوتيوب؟ مرحبا بك اخويا. الله يعاونك، السلام عليكم. الله راسك. خويا، كنسول على 10 اورو، اش بان لك اللي فيها الكود؟ اخويا، صعيب تلقى دابا حاليا صراحه. كنت ايام قبيلة وانت مبرزط باش تقلب، غادي جيت نسول في كدا هادي باش خاصك وهادي شي ليا واحد 10 اورو كتفاش العيب وهادي صراحة شي 20,000 راه ما والو، ما بانش. ما حتى ما صرف هادي كاع 10 اورو دابا تمسطي. وراه 10 اورو راه فيها الكود، فيها الكود مهم اصاحبي. هذاك الكود 10 يضربك فيه درهم. ياك، بلا ما نقلب دابا انت كتقول لي نحبس تقلب، ياك؟ شوف، لا ما تقلب. ياك؟ اللي غيلقاها غيمشي يصرف راه. هذاك الشيء اللي ما كاين. غاديش يشد يقلب على مولاها. راه واحد الكود مكتوب. انت منك واش بدر غتلقى 10 اورو، واش غتمشي دير؟ غتمشي غتصرف. ما تفكرش جوج مرات، واخا يبان لك شنو هو مكتوب راه صايم تما، ما تفكرش جوج مرات. ونتمناو لك اخويا الخير ان شاء الله، تلقى هذيك 10 اورو وتلقى الكود ديالك نتايا. هادشي اللي كنتمناو لك عشي. شكرا خويا، الله يحفظك. الله يخليك. قول لي، قابل تبان معايا في يوتيوب، ياك؟ مرحبا اخويا، علاش؟ الله يعاونك، السلام عليكم. هنا 10 اورو الساعة ديالها، الساعة ديالها راه قبيلة بان لي واحد السيد هزها، ما ديك الكود اللي قلت لي الله اعلم، ما عارفش انا ولا ما عارف حاجة الساعة ديالها. دابا انت كتقول شي واحد هزا قبيلة. انت باش عرفتي هذيك اللي هزوا اورو؟ تحنا اللي تحنا بان لي شي حاجة، ما عرفتش شنو هي، ما نكذبش عليك، بانت لي بحال قهوي، بانت لي 10 اورو اخويا. ما ديك الكود اللي قلت لي ما عارف والله. هاد السيد الا شتيه تعرفهم، شو نقلبوا عليه؟ نعرفوها الساعة ديال، نعرفو. انا ولد بوركو، انا بان لي ما خافيش عليا، ما نقدر نشوفو في القهوي بحال هذيك المسكين اللي بان لي مريح ونقول لك راه هو الساعة هو هذا. عرفتي اش غدير؟ يلا نمشيو عنده. عليه الباطل، نقدروا نمشيو عنده. نمشيو عنده. سولو. قول لي. عندنا الباطل. قول لي، نسولك. مرحبا. قابل تبان معايا في يوتيوب؟ مرحبا السي عادل. يلا، مرحبا. الله يعاونك. راسو عيني هما البيض وما نبانوش مع حشومه. خويا، شنو كتقول في 10 اورو؟ خويا، حتى حنا تنقلبوا عليها خويا عادل. انا غنلقاوها غنجيبها لك حتى للدار اخويا عادل. الله يحفظك خويا. صافي، كون هاني اخويا عادل. قول لي، قابل تبان معايا فيما لحت الفيديو، فيما لحتو؟ فيما لحتي انا معاك اخويا عادل. الله يعاونك. سير، الله يحفظك.